الدولة ووزارة الفلاحة سطرت برنامج خاص لتمويل المستهلك فيما يخص هذه المادة الحساسة، يعني المواطن نقدروا نطمئنوه باللي راه مش راح يكون هناك نقص أو تذبذب في تزويد ببودرة الحليب.